خوت السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير هانين، مبروك عواشركم. اش كتعاودوا؟ كي غادي مع رمضان؟ قضى عليكم، قضيتو عليه. سبحان الله العلي العظيم، ما بقى والو، رمضان طار، احنا في 10 الاواخر تاع رمضان. المهم خوت، جيتكم في واحد الموضوع، اتفقنا انا وبا العربي باش نجوجو كريم هاد الصيف ان شاء الله. خصنا نجوجو كريم. دابا غادي ناخذوا الراي ديال با العربي وغادي ناخذوا الراي ديال كريم في هاد الشيء هذا. يلا خليكم معايا، خليكم معايا. با العربي، اشنو ظهر لك في هذا الموضوع هذا؟ نجوجو كريم هاد الصيف ان شاء الله. نجوجو كريم هاد الصيف. ما يمكن لك تتزوج، ما يمكن لك تتزوج راسك. علاش؟ ما يمكن لا يتزوج راسو لا يتزوج هو. اش بالك؟ ظروف خاصة، ملي غتجي ديك الظروف لا بدا غتتزوج. Exactement، هادي مثلا بالعربي عرف شنو يقول. يمكن تجي وتزوج، c'est impossible. المغرب كله باغي يتزوج، البنات المغرب كاع كلهم باغيين يتزوجوا. يعني il faut trouver comme tu dis chaussure à son pied. Chaussure à son pied. Et il faut que la femme qui choisit, qui va choisir ou qui choisira, trouve elle aussi chaussure à son pied en lui. Il faut que l'un et l'autre soient satisfaits dès le départ. Sachent qu'ils sont faits l'un pour l'autre. Pour la vie. Pour la vie. يعني كاين يعني بالعربي كاين الزواج العشوائي وكاين الزواج الروحاني. اللي بغيتي الزواج الروحاني ما يمكنش تجي هكا. هكذا impossible. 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 C'est un échec dès le départ. Un échec dès le départ. Parce qu'on ne se marie pas sur commande. On ne se marie pas sur commande. Non. Parce que c'est un acte divin. Divin. Un acte divin doit être respecté. تكون قوية وتكون يكون حب بينهما. قضية روحانية. روحانية. والو. بين المرأة والرجل. إلى الموت. إلى الموت. تكون la décision حتى الموت. حتى الموت. الموت ما كاين لا هادي ولا هادي. أما الزواج مؤقت، العبارة ديالو هي الشقاق من بعد قريب الوقت، كاين لا هادي ولا هادي، ما كاينش. شري لي أو ما تشريليش، دي لي وعطيني أو ما تعطينيش، فهمتي؟ أو تغاوتوا على والو أو هادي هادي، كل شيء هذا ديك الطريقة كلها الإنسان يبعد منها. انشقاق، هذاك الانشقاق من الأول كيكون. وهذه قضية روحانية. روحانية. قضية كتكون روحانية. C'est une alchimie. L'alchimie de l'âme. Oui, c'est une alchimie. C'est une alchimie. C'est la plus belle des alchimies que Dieu a créée. Ouais. On ne peut pas dire autre chose, on ne peut pas faire autrement. On ne peut pas aller contre les décisions divines. Est-ce que tu te maries au nom de Dieu, oui ou non? Au nom de Dieu. Ah bah alors. Gloire au nom de Dieu. Gloire au nom de Dieu. Mariage au nom de Dieu, les enfants au nom de Dieu, tout au nom de Dieu. من كان لله دام واتصل ومن كان لغير الله انقطع وانفصل. Exactement. بالعربي كيقول لك كيف الطريقة هو باش تجوج بالوالده الله يرحمها. بالعربي راه الوالد ديالي bien sûr et c'est mon ami aussi et on est quoi d'autre. الحب. Exactement. الحب. الحب. الحب في الله. الحب في الله. الحب ديالي با وفي الوالدة ديالي جعلني لابد نعطي ديك الامانة هديتها للوالد والوالدة ديالي، هي المراة ديالي زوجتي الله يرحمها. الله يرحمها، راه مازال بالحياة. لا اله الا الله فيك. علاش انت ما عاودتش تزوج شي فاش مات الوالدة؟ ما يمكنش تزوج. علاش ما عاودتش تزوج؟ علاش ما عاودتش تزوج شي فاش مات الوالدة الله يرحمها؟ ما يمكنليش، يمكن لي نبدل، غادي نبدل القمر باش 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 بالخيانة بالضبط الفكري ديالي. صافي مشات الوالده توفات، صافي خصني نشوف والده واحده اخرى، هي يما ماتت حتى هي، ماتوا بجوج، توفاو بجوج، وكانوا كيتحبوا بجوج. كانت كتحبها بزاف. oui كتحبها غير هي. سبحان الله العظيم. كتحبها غير واحد هي. المثال بين الوالده الله يرحمها ولاله لاله صفيه الله يرحمها، ماين الوالد كان بيناتهم واحد الحب ديك شي غريب. كيفاش؟ كتنعس شونا دائما، كتنعس وشونا، عرفتي؟ وتسمح فيا انا. هو صافي كيرجعوه للور، فاش كيتلاقاو كيرجعوه للور. هذه واحد النصيحه لديك العجوزات اللي كيبقاو يديروا ديك الهايش مايش مع البنات اللي عاد تزوجوا، كيغيروا من ولادهم، هذا داكشي ما خدامش، حشومه عليكم، راه كتكرفصوا عليهم، كتكرفصوا على واحد اكثر اللي كانوا كيتحابوا. ماشي غير الوالده، ماشي غير الوالده ديالي، حتى با الله يرحمو كان ما عندوش معز يشوف مراته. با سيدي الله يرحمو كان كيحماق على الوالد. شي انا تنقول لحمزه، تيقول لي حمزه كريم عندك زعما موفر لك الظروف، ما حتى شروط، ما بقاتش في الشروط. لا الشروط حنا كنبيعو ونشري. Exactement. ديك الشيء بوحديتو سبحان الله العظيم. دابا دوقيا دوقيا دوقيا، c'est un problème de foi, de conscience, d'amour, de pérennité entre deux personnes, de rassemblement. Un tout, un tout, un tout. La femme et l'homme sont un tout que Dieu a créé. Exactement. كاين لا هادي ولا هادي. Ça ne peut pas être autrement. Ça peut pas être. Sinon, c'est un échec. Sinon, c'est un divorce avant le mariage. Exactement. والواحد اللي كيتزوج وعارف راسو ما ميقنش براسو، عارف بلا ما مقيس ما مقيس بالمرأة، وهي ما تيقاش، هي نفسها مبعدها على الحقيقة. بحال الزواجات ديال les intérêts راه. لا ما كاينش هذاك الشيء. انا عندي الزيتون وانت عندك الرحى، هذه ça n'existe pas. داك الشيء ما خدامش، ما خدامش، حتى حاجه ما خدامه. ما عندك الفلوس، ما عندك شيء، هذه ما خدامش، حتى شي حاجه ما خدامه. S'il y a intérêt, automatiquement il y a divorce dès le départ. Si les intérêts sont plus forts, parce que c'est l'amour qui. Si les intérêts sont là. Donc il n'y a plus d'amour. Il n'y a plus d'amour. C'est une épicerie. Il y a exactement. Épicerie. C'est une épicerie. هاك آراء تخربق. أنت طيبتولي، أنا ما نطيرولكش. L'amour ماشي الإنسان طيرولو أو ما طيرولوش. السر سر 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 سر. يما وبا، يما وبا والمرأة ديالي سر بينهما، سر ما كنعرفوش. انا دابا با العربي خصني نرساه، ما نبقاش قال لك الفار مقلق مسعد القط تلقى. يا تتلقى شويه راه قريب الحال ياك. غير قول بسم الله. علاش؟ قل بسم الله واعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله، ومن بعد بلي ربي طيحك شي هم. لا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صافي غير قول هادي وعمر المرأة الفريسة ما تطيح بين يديك. انت ما مصوبش ليها من الاول، وقلت بصراحة تعرف من الأول غير شوفها فيها ما تعاودش تشوفها الثانية. إلا ما كتحس النهار الأول كتحس والو، ما تشوفش الجمال، الجمال ما بايش من المرأة. ان شاء الله المرأة دابا normalement الواحد فاش كيتزوج جوج، انا déjà فاش كان عندي 30 عام oui درت شي اغلاط ما نكذبش على راسي، يعني درت des fautes مع لابد كنت الواحد ما كيكونش خاطر، ما كيكونش. بزاف د المسائل عنده، يعني كيبقى يتعاند مع المراة في شي مسائل اللي ماشي هي هذيك. normalement الشيطان ما عندك ما دير. هادشي اللي كاين. mais دابا فاش اخترت رجعت عندي واحد ال psychique بشكال، خصني نجبر اللي غيفهمني، حيت درجه الوعي ديالي شي شوية عدو بلا مقوت الانا، وان درجه الوعي ديالي شي شوية مهزوزة. يعني عيني كنت جبر ما يمكنليش نتزوج مع شي مراة درجه الوعي ديالها هو de base. الوعي ماشي un critère de base. C'est pas un critère de base, mais c'est une compréhension par rapport à la sensation. C'est une tentative d'approche. C'est une tentative d'approche et de compréhension. De compréhension. C'est tout. C'est simple. أما autrement dit, المرأة ماشي قبيحة، المرأة ربي عطاها جمال، عطاها جمال، الله عطيها جمال، ولكن بعض المرات كتختلف ديك الجمال ديالها إذا كانت عندها تربية ماشي في المستوى. أو إذا كانت من أسرة اللي ماشي عاود في المستوى، كيكون واحد التأثير عليها. هي كتكون كترجع بين عينك خشينة، قاصحة، قاصحة، خشينة، خشينة. أما المرأة أصلا حلوة، هي أصلا فاكهة حلوة، حلوة. الله عاطيها الحلاوة، حلاوة، عندها الحلاوة ديالها. وكاين الراجل عاوتاني اللي كيتعارف مع المرأة كتكون واخا خشينة كيدوز لها شي مسائل كترجع في الحقيقة ديالها، هذه هي المرأة المأصلة. كتنقى، كتنقى. الدنيا هي هذه، ما كان غير الله. لا اله الا الله، ما كان غير الله. اما الانسان يكون سموح، عاوتاني يكون قلبه ابيض، سموح، ويسر الامور، ما يكونش الوافي ما كيحافيش. Exactement. الوافي ما عمره ما كيحافي، يعتبرها بحال بنته، ويعتبرها بحال اخته. لا، اعتبرها زوجتك ماشي بنتك. ياك بلاش ديك بنتك. لا، بنتك خليها لولدها. ما تجبر ما تحد. كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة في بلاصتها، ما تخلطش بينهما، ما تخلطش، ما تخلطش بينهما، ما تخلطش بينهما. كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة في بلاصتها. لان منين كتغادر تدخل للدار وتجبر زوجتك المطرح ديالها، ماشي بنتك، هذيك مراتك، تعامل معاها. Exactement. المرأة. Exactement. Donc بالعربي عطانا الرأي ديالو في هذا الموضوع، bien sûr رأي روحاني، c'est une philosophie، bien sûr c'est une philosophie qui est très très poussée. حتى نتوما اللي عنده شي رأي في هذا الشيء، ولا اللي عنده un commentaire ولا هذا، مرحبا به نناقشوا معاه. Donc par rapport للزواج، c'est une approche spirituelle. بالنسبة للعربي راه c'est un sens. المراة فاش غتشوفها النهار الاول ياك بالعربي غتحس بها automatiquement، راه كاين واحد الاحساس، كاين واحد ال réseau كيدوز، كاين بيناتكم حاجة سرية عند الله لا يعلمها الا الله، الا الله عارفها. راه انتم غدوزوا واحد، غتعرفوها، انتم غتحسوا بها غتعرفوها. الا قربت لها بكثير غتعرفها، غتحس بها، غتعرفها بان مصوبه لك وانت مصوب لها. Exactement. Vous êtes fait l'un pour l'autre. L'un pour l'autre. ما كاين لا هادي ولا هادي. Vous êtes complémentaires. Oui. ماشي متكاملين، ماشي بحال بحال، متكاملين. ما نقلبوش على شي واحد بحالنا. لا، ماشي، ما خصها تشبه لك، ما خصها تشبه لك، ما عندها ما تشبه لك. هي مرأة وانت رجل. الطاجين ما كيشبهش الغطا ديالو، متكامل معاه. هاد السلسلة انا نديرو سلسلة ديال هذا الموضوع ديال الزواج، انا وبا العربي في هذا رمضان ان شاء الله غيكون الخير، وغنتناقشوا في هذا الموضوع مزيان. هذه السلسلة الاولى، ومن بعد غنديرو وقع مشكل في امريكا، في نيويورك، في le port de New York. جندي ماشي للعسكر فيتنام، يحارب، شاف مرأة مع العسكر داخل الباخرة، شاف مرأة، شافها من ظهرها، ظهرها غير ظهرها. المشية ديالها بانت له عجوبه، عجباتو غير المشية ديالها، ما شافهاش مشى. مشى للحرب، دوز 4 سنين في الفيتنام، رجع من الفيتنام ما نساهاش الظهر ديالها، ما نساهاش. ما نساش الظهر ديالها، سبحان الله. يعني ديك l'énergie، ديك الطاقة ديالها حس بها من ظهرها خارجه. Absolument. شوف شنو وقع، شنو دار الله سبحانه وتعالى. 4 سنين هو في الحرب، رجع امو يماه وباه عياو معاه يتزوج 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 يتزوج، بقات له ديك المراة بين عينيه، وجهها عمره ما شاف. عياو معاه، هو كيقول لا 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 لا، لا والو والو، عياو ما يعرضوا على الناس، الناس هادي والو. واحد النهار هو كيتسارع في طرف البحر قدام الباخرة عسكرية اللي كان ركب فيها، مشى الظهر ديالها. عاوتاني النوبة الثانية. النوبة الثانية هي باش مشى قرب لها، باش قرب لها شافت فيه، شاف فيها، فضات الحكاية هكذا، تزوجوا شهرين من بعد. سبحان الله العظيم، بارك الله. لا اله الا الله. Ils furent heureux. Ils furent heureux. Oui, une histoire vraie. Une histoire vraie. ما كاينش فيها. Donc الانسان ما يدورش على الحاجة اللي ما كايناش، يثبت راسو ويرد البال ويشوف ويحقق ويسايم. ويسايم رزقو. ويسايم رزقو، ربي غادي يعطيك. لا كاين لا. هادي رد ما يخليش شي واحد يتيم. هادشي اللي كاين، حتى حنا ما كرهناش. ما يخليكش. علاش دابا انا في الطريقة الروحانية ديالي ولا المراة اللي كتساينك. عزيز عليا الصفا، عزيز عليا في حياتي نكون صافي، نعيش صافي. يعني بحالاش عزيز عليا نعيش صافي، عزيز عليا بحال دابا الحلال، عزيز عليا الصلاة، عزيز عليا واخا كنغلط. كنغلط في شي مسائل، في شي اوقات كيطيح لي ال moral، ولكن كنبغي الحاجة. هو با العربي يقول لكم عزيز عليا الحاجة اللي فيها صافية مرتاحة كذا. اما بحال هكا نوبه مع وحده، نوبه مع وحده، بحال اللي كتضيع رزقك، كتضيع وقتك، كتضيع بزاف. الرزق ديال الله، الرزق ديال الله، لا اله الا الله. الله يصوب.